بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر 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 الله أكبر. بسم الله أرقي الرأس وما فيه، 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 بسم الله أرقي الرأس وما فيه. بسم الله وبكلماته يعالج الرأس والدماغ، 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 بسم الله وبكلماته يعالج الرأس والدماغ من السحر والعقد والحسد، بسم الله وبكلماته يعالج الرأس والدماغ، بسم الله وبكلماته يعالج الرأس والدماغ، بسم الله وبكلماته يعالج الرأس والدماغ، بسم الله وبكلماته يعالج الرأس والدماغ من السحر والعقد والحسد، من السحر والعقد والحسد، من السحر والعقد والحسد، من السحر والعقد والحسد. بسم الله وبكلماته يعالج الرأس والدماغ، يعالج الرأس والدماغ، يعالج الرأس والدماغ، يعالج الرأس والدماغ، بسم الله وبكلماته من السحر والعقد والحسد، من السحر والعقد والحسد، من السحر والعقد والحسد. الله أكبر يخرج كل أذى من الدماغ، الله أكبر يخرج كل أذى في الدماغ، الله أكبر يخرج كل أذى في الرأس والدماغ، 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 الله أكبر يخرج كل أذى، الله أكبر يخرج أذى، بسم الله يخرج كل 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 أذى في الدماغ والرأس، في الدماغ والرأس، في الدماغ والرأس، في الدماغ والرأس، يخرج كل أذى بأمر الله. بسم الله تخرج كل عين في الرأس والدماغ، عين قديمة، عين كبيرة، عين كبيرة، كل عين تخرج بأمر الله. بسم الله تخرج كل عين في الرأس والدماغ، كل عين في الرأس والدماغ، كل عين في الرأس والدماغ، كل عين في الرأس والدماغ تخرج بأمر الله. بسم الله تخرج كل عين في الرأس والدماغ، عين كبيرة، عين كبيرة، عين كبيرة وقديمة وقديمة وجديدة وجديدة تخرج بأمر الله. يا رب كل عين في الدماغ تخرج، كل حسد في الدماغ يخرج، يا رب كل عين في الدماغ تخرج، كل حسد في الدماغ يخرج، يا ربنا كل عين في الدماغ تخرج، كل حسد في الدماغ يخرج، يا ربنا كل عين في الدماغ تخرج، كل حسد في الدماغ يخرج، يا ربنا كل عين في الدماغ تخرج، كل حسد في الدماغ يخرج، يا ربنا كل عين في الدماغ تخرج، كل حسد في الدماغ يخرج، عيون وحسد على الذكاء تخرج بأمر الله، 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 عيون وحسد على الدماغ والذكاء تخرج بأمر الله، عيون وحسد على الرأس والذكاء تخرج بأمر الله، عيون
عيون وحسد تخرج طاعة لله، عيون وحسد تخرج بأمر الله. امحو يا ربنا كل طلسم على الدماغ والرأس، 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 امحو يا ربنا كل طلسم، امحو يا ربنا كل طلسم، امحو يا ربنا كل طلسم على الدماغ والرأس، امحو يا ربنا كل طلسم على الدماغ والرأس، امحو يا ربنا كل طلسم على الدماغ والرأس، كل سحر على الدماغ والرأس، كل كتابة على الدماغ والرأس تمحى بأمر الله. امحو يا ربنا كل طلسم على الدماغ والرأس، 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 امحو يا ربنا كل طلسم على الدماغ والرأس. بسم الله وبكلماته تبطل كل الأسحار، بسم الله وبكلماته تبطل كل الأسحار، كل عقدة تفتح بأمر الله. على الرأس والدماغ أسحار تبطل، على الرأس والدماغ أسحار تبطل، على الرأس والدماغ أسحار تخرج الآن بأمر الله، على الرأس والدماغ أسحار قديمة تخرج الآن بأمر الله، على الرأس والدماغ أسحار معقودة تفك الآن بأمر الله، على الرأس والدماغ أسحار معقودة تفك بأمر الله، على الرأس والدماغ بسم الله وبكلماته تبطل كل الأسحار، على الرأس والدماغ بسم الله وبكلماته تبطل كل الأسحار، على الرأس والدماغ بسم الله وبكلماته تبطل كل الأسحار، على الرأس والدماغ بسم الله وبكلماته تبطل كل الأسحار، على الرأس والدماغ بسم الله وبكلماته تبطل كل الأسحار. والعقد تحرق وتفك، والعقد تحرق وتفك، والعقد تحرق وتفك. بسم الله تفتح، بسم الله تفتح بسم الله الفتاح الأقفال على الرأس والدماغ، تفتح بسم الله الفتاح الأقفال على الرأس والدماغ، بسم الله الفتاح تفتح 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 الأقفال على الرأس والدماغ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس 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 واشتعل الرأس
واشتعل الرأس واشتعل الرأس واشتعل الرأس واشتعل الرأس واشتعل الرأس واشتعل الرأس واشتعل الرأس واشتعل الرأس. احرق يا ربنا كل عقده وسحر وعين وحسد في الرأس. احرق يا ربنا كل عقده وعين وحسد وسحر في الرأس. احرق يا ربنا كل عقده وعين وحسد وسحر في الرأس. احرق يا ربنا كل عقده وعين وحسد وسحر في الرأس. احرق يا ربنا كل عقده وعين وحسد وسحر في الرأس. احرق يا ربنا كل عقده وعين وحسد وسحر في الرأس. احرق يا ربنا كل عقده وعين وحسد وسحر في الرأس. وامسحوا برؤوسكم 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 وامسحوا برؤوسكم. يا رب طهر الدماغ من الحصون. يا رب طهر الدماغ والرأس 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 الدماغ والرأس الدماغ والرأس الدماغ والرأس الدماغ والرأس من الحصون. يا رب طهر الدماغ والرأس من العقد. يا ربنا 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 طهر الدماغ والرأس من السلاسل. يا رب طهر الرأس والدماغ من السلاسل. يا رب طهر الدماغ والرأس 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 من الحبال. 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 يا رب طهر الدماغ والرأس من الحبال والناصية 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 والقافية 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 تطهر بأمر الله. يا رب طهر الرأس والدماغ من الشياطين. يا رب طهر الرأس والدماغ من الشياطين. يا رب طهر الرأس والدماغ من الشياطين. يا رب طهر الرأس والدماغ الرأس والدماغ الرأس والدماغ من الشياطين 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 الشياطين. يا رب طهر الرأس والدماغ من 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 الخيوط. يا رب طهر الرأس والدماغ من الخيوط التي عقدها الساحر وعقدت بالعين والحسد. يا رب طهر الرأس والدماغ من الخيوط. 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 يا رب طهر الرأس والدماغ من الإبر والمسامير. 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 يا رب طهر الرأس والدماغ من الإبر والمسامير.
يا رب طهر الرأس والدماغ من الإبر والمسامير. يا رب طهر الرأس والدماغ من العيون والحسد. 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 يا رب طهر الرأس والدماغ من الأسحار. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. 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 قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. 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 بسم الله تسحب الآلام والعقد والأسحار والعيون والحسد والنبض من الرأس إلى أصابع اليدين ويخرج طاعة لله. بسم الله يهبط بأمر الله. يهبط بأمر الله. بأمر الله كل ألم وعقد وأسحار في الدماغ والرأس. كل عيون وحسد تسحب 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 بأمر الله إلى الذراع وتخرج طاعة لله. بسم الله تسحب كل الآلام والعقد والعيون والحسد والأسحار من الرأس والصداع. تسحب تسحب بأمر الله. بأمر الله إلى أصابع اليدين وتخرج طاعة لله. بسم الله تسحب كل الشياطين كل الشياطين كل الشياطين والعيون والحسد والأسحار والعقد من الرأس إلى أصابع يدين وتخرج طاعة لله. وتخرج طاعة لله. وتخرج طاعة لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون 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 والسلاسل يسحبون. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله والله أكبر. بسم الله والله أكبر. بسم الله والله أكبر. أخي الكريم أختي الكريمة، هذه الرقية إن شاء الله تعالى لتنظيف الرأس بالكامل من أي أذى ومن أي عقد وأسحار وعيون وحسد ونبض بأمر الله سبحانه وتعالى. إذا شعرت بعارض في الرأس، شعرت بحركة في الرأس، شعرت بحرارة أو برودة، شعرت بأن شيء ينزل من الرأس، شعرت بأن شيء يسكب كالماء في منطقة الرأس، شعرت بصداع أو شعرت بنبض شديد في الرأس، بإذن الله تعالى هذه الأعراض كلها تدل على وجود أذى في الرأس ووجود عقد قد تم فكها أو هي في طور الفك بإذن الله تعالى. فأنصحك أنك تكرر الرقية مرتين أو 3 مرات في نفس اليوم في جلسة واحدة أو في جلسات متفرقة حتى تبدأ تشعر بالراحة عند الاستماع إليها وتبدأ تشعر باختفاء الأعراض التي كانت موجودة في الرأس بإذن الله تعالى. شارك هذه الرقية ليستفيد غيرك بإذن الله تعالى وللأجر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله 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 وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك لهم عذاب أليم. بسم الله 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 وبكلماته يدمر كل حصن تحصلت به الشياطين من الرقية. بسم الله وبكلمات الله يدمر كل حصن حصنت به الشياطين أنفسهم من الرقية. كل سحر على الرقية وعلى سماع الرقية وعلى النوم مع الرقية يبطل بسم الله يبطل بسم الله وبكلماته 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 يبطل بسم الله وبكلماته. بسم الله غلت أيدي خدام السحرة بسم الله غلت أيدي خدام السحر ومن عاونهم وساعدهم وشارك معهم. غلت الأيدي والأقدام والقرون والأجنحة والألسنة غلت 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 بسم الله غلت بسم الله. قطع يا رب بين السحرة قطع بين الأسحار قطع بين السحرة والأسحار قطع يا ربنا قطع بين أسحارهم قطع بين السحر والساحر قطع يا ربنا بين الأسحار. فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. بسم الله غلت أيدي السحرة بسم الله بسم الله بسم الله. وجعلنا من بين أيديهم سدا وجعلنا من بين أيديهم سدا وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم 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 فهم لا يبصرون. فأغشيناهم
فأغشيناهم فهم لا يبصرون فأغشيناهم فهم لا يبصرون. يا ربنا يا ذا الجلال طهر الدماغ طهر الدماغ. اللهم إنا نستودعك الدماغ اللهم إنا نستودعك الدماغ اللهم إنا نستودعك الدماغ. طهر الدماغ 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 طهر الدماغ. أخرج كل أذى في الدماغ أخرج كل أذى في الدماغ. الله أكبر الله أكبر على الدماغ الله أكبر على الدماغ وما فيه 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 على الدماغ وما فيه على الدماغ وما فيه. بسم الله وبكلماته أخرج كل عين في الدماغ يا رب. كل عين في الدماغ تخرج كل حسد في الدماغ يخرج. عيون أثرت على الدماغ عيون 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 أثرت على الدماغ غيبت الدماغ أغلقت الدماغ أغلقت الدماغ شتتت الدماغ. عيون على الدماغ عيون على الذكاء ضيعته. عيون سببت بلادة في الفهم. عيون على الذكاء منذ الصغر. عيون على الذكاء عيون على الذاكرة. عيون على سرعة الحفظ. عيون على ثبات الحفظ. عيون على حفظ القرآن. عيون على سرعة الحفظ. عيون على النباهة على الرأي والحكمة على حسن التصرف. عيون على الدماغ تجمع وتخرج بسم الله. عيون سببت النسيان. عيون أضعفت الذاكرة. عيون سببت التشتيت. عيون سببت شرود الأذهان سببت السرحان. تجمع وتخرج بسم الله. عيون أثرت على الحفظ أثرت على الفهم أثرت على التركيز. عيون عطلت عيون عطلت عيون عطلت الدماغ أغلقت الدماغ أغلقت الدماغ. تجمع وتخرج بسم الله. عيون أغلقت الدماغ تجمع وتسحب وتسحب وتخرج بسم الله. كل عين في الدماغ تخرج بسم الله. كل عين تخرج بقوة الله تخرج سراعا. اللهم يا علام الغيوب اللهم يا علام الغيوب تعلم ما عمله السحر تعلم ما عمله السحرة تعلم ما عمله السحر في الدماغ تعلم ما عمله السحر في الدماغ من طلاسم وعقد وأقفال وسلاسل. طهر الدماغ من كل أذى نعلمه أو لا نعلمه. طهر الدماغ من كل أذى من نفث الشياطين ونفخ الشياطين. طهر الدماغ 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 طهر الناصية طهر الهامة طهر عروق الدماغ طهر أعصاب الدماغ طهر القافية. بسم الله والله أكبر على الدماغ. أمحو يا ربنا كل طلسم على الدماغ. كل الطلاسم مكتوبة على الدماغ منقوشة طلاسم على الدماغ. تمحى بسم الله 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 تمحى بسم الله. نون والقلم وما يسطرون والقلم وما يسطرون. بسم الله وبعزته وبقدرته طلاسم على الدماغ تمحى بسم الله. طلاسم على الدماغ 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 تمحى بسم الله. طلاسم غيبت الدماغ تمحى بسم الله وبكلمات الله. بسم الله تمحى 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 النجوم والصلبان. بسم الله تمحى النجوم والصلبان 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 تمحى النجوم والصلبان. نجوم وصلبان على الدماغ على الدماغ على الدماغ على الدماغ على الدماغ على الدماغ على القلب والدماغ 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 على القلب والدماغ. تمحى نجوم وصلبان نجوم وصلبان نجوم وصلبان نجوم وصلبان نجوم وصلبان نجوم وصلبان نجوم وصلبان. تمحى بسم الله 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 تمحى بسم الله. طلاسم غيبت الدماغ وعطلته
نقوش وطلاسم على الحصون والجدران محصورة على الدماغ، تمحى كلها تمحى كلها تمحى بسم الله. طلاسم على الناصية، طلاسم على الهامة، طلاسم على القافية، طلاسم على الرأس، طلاسم على الرأس، طوقت الرأس، غطت الرأس، تمحى تمحى بسم الله. بسم الله والله أكبر، بسم الله والله أكبر، تدمر الحصون، تدمر الحصون. بسم الله والله أكبر، تدمر الحصون والعقد. حصون وعيون، حصون وأسحار، تدمر وتمحى بسم الله. بسم الله تمحى العقد، بسم الله تدمر حصون، تمحى بسم الله. بسم الله تدمر تدميرا، تدك دكا دكا، تحرق تحريقا. بسم الله والله أكبر. دمر يا ربنا الحصون، دمر يا ربنا كل حصن. الله أكبر، الله أكبر على الحصون، تدمر الحصون. حصون وحجب وضعها السحرة، وضعها الشياطين، تدمر تدميرا بسم الله. حصون على الرقية وسماع الرقية، حصون على الراقي وعلى الانتفاع بالرقية، تدمر تدميرا بسم الله. حصون تمحى تمحى تمحى، تدمر تدميرا بسم الله وبكلمات الله. بسم الله تدمر الحصون، تدك الحصون، تدك الحصون، تدك الحصون، تدك الحصون، تدك الحصون، تدك دكا، تدك الحصون، تدك الحصون. الله أكبر على كل حصن في الدماغ، يدمر كل حصن في الدماغ، يدمر تدميرا بسم الله، تدميرا بكلمات الله. الله أكبر على كل عقدة في الدماغ، على كل عقدة في الدماغ، على كل عقدة في الدماغ معقودة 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 على الدماغ، تحل كلها، تحل كلها. عقد كبيرة، عقد كبيرة، عقد كبيرة، عقد كبيرة، عقد كبيرة. الله أكبر على كل عقدة في الدماغ. عقد معقودة، عقد متعاقدة، عقد على العقد، عقد في عقد، عقد على الدماغ، تحل كلها بقدرة الله، بجلال الله، بعزة الله، بسلطان الله، بقهر الله، بقوة الله، بجبروت الله. معقودة على الدماغ، معقودة على الدماغ، معقودة على الدماغ. عقدوها للسيطرة على الدماغ، عقدوها للنسيان، عقدوها للنسيان، عقدوها للنسيان. الشتات للتشتيت والجنون، عقدوها للتشتيت والجنون، عقدوها للجنون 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 للجنون. تحل بسم الله. عقد معقودة على الدماغ لتغييبه، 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 لتغييب الدماغ، تحل كلها بسم الله. عقد على الدماغ عطلته، تحل بسم الله. عقد للنسيان عقدت منعت من التركيز، منعت من التركيز، منعت من التركيز في كل شيء، منعت من التركيز في القرآن، منعت من التركيز في القرآن. عقدوها للنوم مع الرقية، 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 للنوم مع الرقية. عقدوها للصداع، عقدوها للصداع، عقدوها للصداع، عقدوها. عقد سببت صداعا، عقد عقدوها على الأنف والعين والأذن، تحل بسم الله وبكلمات الله. عقد على الدماغ، على الدماغ، على الدماغ، عقد على الدماغ، عقد للوسوسة، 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 تحل بسم الله، تحل بكلمات الله، تحل بقوة الله، بسلطان الله. عقد عقدوها على الدماغ لتغييبه، عقد سببت الإغماء، سببت الإغماء، سببت الإغماء، سببت الإغماء، سببت الإغماء. تحل بسم الله. عقد على الدماغ والقلب والأعصاب، عقد على الدماغ والقلب والأعصاب، عقد على الدماغ والقلب والأعصاب، تحل كلها بسم الله. عقد بالجنون والوسواس وبالخيالات، عقدوها على التفكير والأفكار، على كل عقدة عقدوها، كل عقدة على الدماغ تحل بسم الله. عقد غيبت الدماغ، عطلته، غيبته، أغلقته، تحل كلها، تحل بقوة الله وبعزة الله. وزلزلوا زلزالا شديدا، وزلزلوا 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 زلزالا، زلزالا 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 زلزالا، وزلزلوا زلزالا شديدا. زلزل يا ربنا الحصون والعقد، زلزل يا ربنا الحصون والعقد، زلزل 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 يا ربنا الحصون والعقد. بسم الله يبطل كل سحر عقدوه على الدم الصاعد للدماغ. بسم الله، بسم الله يبطل كل سحر عقدوه على الدم الصاعد للدماغ، عقدوه على الدم، على الدم، على الدم، على الدم، على الدم.
كل سحر للسيطرة على الدماغ يبطل بسم الله. عقدوه على النجاسة، عقدوه على نجاسة للسيطرة على الدماغ، يبطل بسم الله. يبطل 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 يبطل. أسحار النجسة على الدماغ، طهر يا ربنا الدماغ، طهر الدماغ، طهر الدماغ، طهر الدماغ. احلل كل عقدة على الدماغ بسم الله. تنسف العقد نسفا نسفا، نسفا نسفا، تنسف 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 نسفا. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا، فقل ينسفها ربي نسفا، ينسفها ربي نسفا، ينسفها ربي نسفا، نسفا نسفا، ينسفها ربي نسفا، ينسفها ربي نسفا. عقد على الدماغ تنسف نسفا، تنسف نسفا، تنسف نسفا، تنسف نسفا، تنسف نسفا، تنسف نسفا، تنسف نسفا. تفجر تفجيرا، تفجر تفجيرا، تفجر تفجيرا، تفجر تفجيرا، تفجر تفجيرا، تفجر تفجيرا، تفجر تفجيرا. بسم الله والله أكبر على كل عقدة في الدماغ غيبته، غيبته. عقدا عقدوها على سماع الرقية، عقدا عقدوها على القرآن، على الدعاء للمنع من الدعاء للتعطيل، لتعطيل الدعاء. تحل بسم الله. طهر يا ربنا الدماغ، طهر يا ربنا الدماغ مما عقده الشيطان. الله أكبر على الدماغ، الله أكبر على الدماغ، الله أكبر على الدماغ، الله أكبر على الدماغ. عقدا على الدماغ، أقفالا على الدماغ تفتح بسم الله. بسم الله الفتاح، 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 الفتاح. تفتح الأقفال، تفتح الأقفال بسم الله. إذا جاء نصر الله والفتح، إذا جاء نصر الله والفتح، والفتح. كل قفل يفتح بقوة الله، بجبروت الله. كل قفل على الدماغ يفتح، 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 يفتح بسم الله. تفتح الأقفال بسم الله. وأخرى تحبونها، وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب، وفتح قريب، وفتح قريب، وفتح قريب، وفتح قريب، وفتح قريب، وفتح قريب. بسم الله يفتح كل قفل على الدماغ. أقفال، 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 أقفال على الدماغ تفتح بسم الله، تفتح بكلمات الله. طهر الدماغ، طهر الدماغ، طهر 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 الدماغ. بسم الله تحل كل عقدة على الدماغ. بسم الله والله أكبر. يحل ما عقده الشيطان، يحل ما عقده الشيطان على الدماغ. يحل بسم الله، يحل بكلمات الله. كل قفل على الدماغ يفتح بسم الله. بسم الله والله أكبر على الأقفال الكبيرة. أقفال كبيرة على الدماغ، أقفال كبيرة على الدماغ، أقفال كبيرة على الدماغ، أقفال كبيرة على الدماغ، أقفال كبيرة على الدماغ. تفتح، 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 تفتح بسم الله. بسم الله تفتح بكلمات الله. طهر يا ربنا الدماغ من نفخ الشياطين، من نفخ الشياطين. بسم الله وبكلمات الله تفتح الأقفال. كل قفل على الدماغ يفتح بسم الله، يفتح بكلمات الله. الله أكبر. تقطع السلاسل والحبال. وقطعناهم، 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 وقطعناهم. بسم الله والله أكبر. بسم الله والله أكبر على كل سلسلة حول الرأس تقطع. سلاسل مربوطة في الدماغ تقطع، سلاسل في الدماغ تقطع، تقطع، تقطع كلها، تقطع، تقطع، تقطع كلها. كبيرها وصغيرها، السلاسل الكبيرة والصغيرة تقطع كلها، تقطع كلها. سلاسل وحبال، سلاسل وحبال، سلاسل وحبال، سلاسل وحبال، سلاسل وحبال على الدماغ، على الدماغ، على الدماغ، على الدماغ، على الدماغ، على الدماغ، على الدماغ. تقطع بسم الله. كل سلسلة وحبل على الدماغ تقطع. سلاسل وحبال على الرأس، على الدماغ تقطع كلها. تقطع بسم الله. تقطع الخيوط، خيوط في الدماغ تقطع بسم الله، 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 تقطع بسم الله. كل خيط خيطه الشياطين والسحرة يقطع بسم
الله. بسم الله أرقي الدماغ، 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 بسم الله يرقي الدماغ. كلما وضعه الشياطين فيها تنزع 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 بسم الله. بسم الله تنزع بسم الله، تنزع بسم الله. إذر ومسامير وضعوها في الدماغ تنزع بسم الله، تنزع بقوة الله، تنزع بقهر الله، تنزع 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 بسم الله. الله أكبر على الدماغ، الله أكبر على الدماغ وما فيه، الله أكبر على من سكن الدماغ. أخرج كل ما سكن على الدماغ، أخرج يا رب كل ما سكن الدماغ، أخرج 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 يا رب، أخرج يا رب كل من سكن بالدماغ. بسم الله، بسم الله يخرجون بقوة الله، يخرجون بعزة الله، يخرجون بسم الله. بسم الله والله أكبر على كل من تحكم في الدماغ، كل من تحكم في مراكز الدماغ يطرد ويبعد، يطرد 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 ويبعد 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 بسم الله. وقيل بعدا للقوم الظالمين، وقيل بعدا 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 للقوم الظالمين، وقيل بعدا للقوم الظالمين، وقيل بعدا للقوم الظالمين، وقيل بعدا للقوم الظالمين، وقيل بعدا للقوم الظالمين. دحورا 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 ولهم عذاب واصب، دحورا ولهم عذاب واصب. بسم الله وبكلمات الله يخرج كل ما سكن الدماغ، يخرج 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 بسم الله. كل ما في الدماغ من عقد وعيون يخرج ويجمع بسم الله، يجمع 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 ويخرج بسم الله، يجمع ويخرج بسم الله. كل أذى في الدماغ يجمع بقدرة الله القادر، بقدرة الله المقتدر، يجمع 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 يسحب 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 يخرج يخرج بسم الله. كل أذى في الدماغ يجمع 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 يسحب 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 يخرج بسم الله. يخرج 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 بسم الله. بسم الله. انسحاب انسحاب وخروج. طهر يا ربنا الدماغ، طهر يا ربنا الدماغ. كل عقدة في الدماغ مرتبطة بسحر، مرتبطة في سحر، مرتبطة بسحر. كل عقدة في الدماغ مرتبطة بسحر في البطن، في البطن تحل بسم الله، في البطون في البطون تحل بسم الله، في البطون في البطون تحل بسم الله. بكلمات الله، بجلال الله، بسم الله والله أكبر. يفك كل مربوط، يوم يفك كل مربوط في الدماغ. الله أكبر. بسم الله والله أكبر، بسم الله والله أكبر، بسم الله والله أكبر، بسم الله والله أكبر، بسم الله والله أكبر. يفك كل مربوط في الدماغ، يفك كل مربوط في الدماغ، يفك كل مربوط في الدماغ. بسم الله والله أكبر، بسم الله والله أكبر، بسم الله والله أكبر، بسم الله والله أكبر، بسم الله والله أكبر. يفك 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 كل مربوط ومحبوس، يفك كل مربوط ومحبوس، يفك كل مربوط ومحبوس، يفك كل مربوط ومحبوس، يفك كل مربوط ومحبوس. بسم الله يبطل كل سحر، سحر الجنون، أسحار بالجنون للتحكم فيها، للتحكم في العقل، للتحكم في الدماغ، تبطل بسم الله. بسم الله تبطل بسم الله. أسحار للخضوع والانقياد، أسحار للسمع والطاعة، أسحار للتحكم والسيطرة، أسحار للتحكم والسيطرة، للتحكم والسيطرة، للتحكم والسيطرة، للتحكم والسيطرة، للتحكم والسيطرة تبطل بسم الله. أسحار للشتات والشرود، أسحار للنوم والإغماء، تبطل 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 بسم الله. أسحار للصداع تبطل بسم الله، تبطل بكلمات الله. اللهم يا رب أبطل يا ربنا الأسحار. بسم الله وبكلماته وقدرته تبطل الأسحار. كل عقدة على الرأس وشعيراتها، كل عقدة على الدم الصاعد للدماغ تحل كلها بسم الله. بسم الله. عقد على الناصية، عقد على الناصية، على الناصية، على الناصية، على الناصية، على الناصية تحل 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 بسم الله. عقد على الناصية، على الجبهة تحل بسم الله.
عقد على القافية، عقد على القوافي تحل بسم الله، بسم الله وبكلمات الله تحل. طهر يا ربنا الدماغ من الطلاسم، طهر الدماغ من الحصون، طهر الدماغ من العقد، طهر الدماغ من السلاسل، طهر الدماغ من الحبال، طهر الدماغ من كل ما سكنها، طهر الدماغ من كل من سكنها، طهر الدماغ من كل من سكنه، طهر الدماغ من كل من سكن، طهر الدماغ من كل من سكن وظلم فيه، طهر الدماغ من الخيوط، طهر الدماغ من الإبر والمسامير، طهر الدماغ، طهر الدماغ مما وضعوه فيه، مما وضعوه حوله. بسم الله يفك كل طوق على الدماغ، تفك الأغلال، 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 تفك القيود، تفك القيود، تفك القيود، تفك القيود، تفك القيود، تفك القيود، تفك القيود. بسم الله والله أكبر تفك، بسم الله والله أكبر تفك القيود، تفك القيود. بسم الله والله أكبر يفك كل مربوط ومحبوس. بسم الله تحل كل العقد في الدماغ، تحل بسم الله تدمر تدميرا، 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 تدمر تدميرا. بسم الله، بسم الله تدمر تدميرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر على كل ساحر وساحرة، الله أكبر على كل حاسد وحاسدة، الله أكبر على كل عائن وعائنة، الله أكبر على كل عاشق وعاشقة. الله أكبر، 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 الله أكبر على الدماغ، الله أكبر على الرأس، الله أكبر على الوجه، الله أكبر على العيون والخدود والأنوف والأفواه والشفاه والأسنان واللسان، الله أكبر على الصدر، الله أكبر على المعدة، الله أكبر على البطون، الله أكبر على الدماء، الله أكبر على الظهور، الله أكبر على البطون، الله أكبر على الدماء، الله أكبر على القلب، الله أكبر على الأوردة والشرايين، الله أكبر على الدماغ، الله أكبر على الدماغ وما فيه، الله أكبر على الدماغ وما فيه. الله أكبر، الله أكبر على الناصية، الله أكبر على القافية، الله أكبر على الجبهة، الله أكبر، الله أكبر على كل شيطان سكن وظلم، الله أكبر على كل شيطان ترصد في البدن، الله أكبر على كل شيطان تركز على الدماغ، الله أكبر على كل شيطان شتت، الله أكبر على كل شيطان سبب النسيان، سبب شرود الأذهان، الله أكبر على كل شيطان فرق وأمرض، الله أكبر على كل شيطان، الله أكبر على كل عفريت وخادم سحر، الله أكبر على كل عاشق خادم ظالم معتدي. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر تفك الأغلال، الله أكبر تفك الأغلال، الله أكبر تفك الأغلال، الله أكبر تفك القيود. بسم الله والله أكبر، بسم الله والله أكبر، بسم الله والله أكبر، بسم الله والله أكبر، بسم الله والله أكبر. تفك القيود، تفك القيود، تفك السلاسل، تفك العقد. بسم الله والله أكبر على كل عقدة في الدماغ، بسم الله والله أكبر على كل عقدة في الدماغ، الله أكبر على كل عقدة في العقل والدماغ والمخ والمخيخ. الله أكبر، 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 الله أكبر،
الله أكبر على المخ والمخيخ، الله أكبر على مراكز الذاكرة، الله أكبر على مراكز الذاكرة، الله أكبر على مراكز المشي، الله أكبر على مراكز المشي، على مراكز الحركة. بسم الله تنسف العقد، بسم الله، بسم الله تنسف العقد، بسم الله تفجر العقد تفجيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عينا يشرب بها عباد الله، عينا يشرب بها عباد الله، يفجرونها تفجيرا، يفجرونها تفجيرا، يفجرونها تفجيرا، يفجرونها تفجيرا، يفجرونها تفجيرا، يفجرونها تفجيرا، يفجرونها تفجيرا. اللهم فجر العقد في الدماغ، اللهم فجر كل عقدة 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 في الدماغ، اللهم انسف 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 كل عقدة عقدها الشياطين في الدماغ. اللهم حرق العقد، حرق العقد، حرق العقد، حرق العقد، حرق العقد، حرق العقد، حرق العقد في الدماغ، حرق العقد في الدماغ. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا، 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 فانفجرت منه 12 عينا. اللهم انسف العقد، عقد العين في الدماغ، عقد العين تنسف، تنسف وتفجر بسم الله، تفجر بسم الله، تفجر بسم الله، تفجر بسم الله. اللهم فجر عقد الدماغ، اللهم فجر كل عقدة في الدماغ، اللهم فجر عقد السحر في الدماغ، اللهم فجر عقد السحر والعين والحسد في الدماغ، اللهم فجر العقد، اللهم انسف العقد، اللهم حل العقد، اللهم حرق العقد، حرق العقد، حرق العقد، حرق العقد، حرق العقد، حرق العقد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها، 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 إذا زلزلت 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 إذا زلزلت الأرض زلزالها. اللهم زلزل العقد في الدماغ، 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 اللهم زلزل العقد في العقل والمخ والمخيخ، اللهم زلزل العقد في الرأس، اللهم زلزل العقد، اللهم زلزل العقد، اللهم زلزل العقد، اللهم زلزل العقد يا الله، اللهم زلزل العقد يا الله، زلزل العقد، زلزل العقد، زلزل العقد، زلزل العقد، زلزل العقد، زلزل العقد، زلزل العقد. اللهم زلزل العقد، اللهم زلزل عقد السحر والحسد، اللهم زلزل عقد العشاق من الجان، اللهم زلزل العقد، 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 اللهم زلزل الدروع والحصون والسلاسل والحبال، اللهم زلزل الدروع والحصون والعقد والسلاسل والحبال، اللهم زلزل الدروع،
اللهم زلزل الدروع، اللهم زلزل الدروع. إذا السماء انفطرت، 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 انفطرت انفطرت، إذا السماء انفطرت. اللهم فجر عقد الدماغ، اللهم فجر عقد الدماغ، اللهم فجر عقد الدماغ، اللهم فجر كل عقدة في العقل والمخ والمخيخ، اللهم فجر كل عقدة في الرأس، اللهم فجر عقد الرأس، اللهم فجر عقد الرأس، اللهم فجر عقد الرأس، اللهم فجر كل عقدة في الرأس. اللهم احرق السحر، اللهم احرق السحر الذي سبب العقد في الرأس. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا، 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 فقل ينسفها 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 ربي نسفا، ينسفها ربي نسفا. بسم الله تنسف عقد الدماغ، اللهم انسف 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 العقد في الدماغ، اللهم انسف العقد في الدماغ، اللهم انسف عقد الدماغ، اللهم انسف العقد في الرأس، اللهم انسف العقد في الناصية، اللهم انسف العقد أسفل الرأس، في الرقبة، انسف العقد في الرقبة، انسف العقد في الرقبة، انسف العقد. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني، واحلل عقدة، واحلل عقدة، واحلل عقدة، واحلل عقدة، واحلل عقدة، واحلل عقدة، واحلل عقدة من لساني، واحلل عقدة من لساني، واحلل عقدة من لساني. اللهم فجر عقد العين والحسد، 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 اللهم فجر كل عقدة في العين للعين والحسد. بسم الله تفجر عقد العين والحسد، بسم الله تفجر عقد العين والحسد، بسم الله تفجر عقد العين والحسد. ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها، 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 تدمر كل شيء بأمر ربها. اللهم دمر العقد، اللهم دمر العقد، دمر العقد، دمر العقد والسلاسل، دمر العقد والأغلال، دمر العقد. اللهم دمر عقدهم وربطهم ونفثهم وحصونهم ودروعهم، اللهم دمر عقدهم وربطهم ونفثهم وحصونهم وقلاعهم، اللهم دمر عقدهم وربطهم ونفثهم وحصونهم ودروعهم وقلاعهم، اللهم دمر عقدهم وربطهم ونفثهم وحصونهم وقلاعهم، اللهم دمر عقدهم وربطهم ونفثهم وحصونهم ودروعهم وقلاعهم، اللهم دمر عقدهم، اللهم دمر العقد، اللهم انسف العقد. اللهم فجر عقد كل جن يهودي، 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 اللهم فجر عقد كل جن نصراني، اللهم فجر عقد كل جن نصراني، اللهم فجر عقد كل جن نصراني، اللهم فجر عقد كل جن نصراني،
اللهم فجر عقد كل جن نصراني، اللهم فجر عقد كل جن نصراني، اللهم فجر عقد كل جن نصراني، اللهم فجر عقد كل جن نصراني، اللهم فجر عقد كل جن نصراني، اللهم فجر عقد كل جن نصراني، اللهم فجر عقد كل جن نصراني، اللهم فجر عقد كل جن مشرك، اللهم فجر عقد كل جن مشرك، اللهم فجر عقد كل جن زاني، اللهم فجر عقد كل جن عاشق فاحش زاني، عاشق فاحش زاني، عاشق فاحش زاني، عاشق فاحش فاسق زاني. اللهم فجر عقدهم، اللهم انسف دروعهم، اللهم انسفهم نسفا، اللهم انسفهم نسفا، اللهم دمرهم تدميرا ومزقهم تمزيقا وشتتهم تشتيتا. اللهم أبطل سحرا وحل عقدا وفك ربطا وأخرج عيونا ومسا وحسدا بحولك وقدرتك يا عزيز يا قدير. اللهم أبطل سحرا وحل عقدا وفك ربطا وأخرج عيونا ومسا وحسدا بحولك وقدرتك يا عزيز يا قدير. اللهم أبطل سحرا وحل عقدا وفك ربطا وأخرج عيونا ومسا وحسدا بحولك وقدرتك يا عزيز يا قدير. اللهم أبطل سحرا وحل عقدا وفك ربطا وأخرج عيونا ومسا وحسدا بحولك وقدرتك يا عزيز يا قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله، أجيبوا داعي الله، أجيبوا داعي الله، أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء، أولئك في ضلال مبين. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله وبكلماته يدمر كل حصن حصنوا به الشياطين أنفسهم من الرقية. كل حصن حصنوا به أنفسهم من الرقية ومن سماعها يدمر بسم الله. كل سحر على الرقية وعلى سماع الرقية يدمر بسم الله. كل سحر على الرقية وعلى سماع الرقية يبطل بسم الله، يبطل بسم الله، يبطل بسم الله. أسحار بالنوم مع الرقية، أسحار بالنوم مع الرقية، أسحار بالنوم مع الرقية تبطل بسم الله، تبطل بكلمات الله، تبطل
بسم الله بسم الله. غلت أيدي خدام السحر ومن عاونهم، غلت الأيدي والأقدام والأجنحة والقرون والألسنة، غلت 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 بسم الله. خذوه فغلوا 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 غلت بسم الله بسم الله. قطع يا رب بين السحرة، قطع يا رب بين السحرة، قطع بين السحرة، قطع بين السحرة، قطع بين الأسحار، قطع بين الأسحار، قطع بين السحرة وأسحارهم، قطع بين السحرة وأسحارهم، قطع بين السحرة وأسحارهم، قطع بين السحرة وأسحارهم. بسم الله. فضرب بينهم بسور، فضرب بينهم بسور، فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. بسم الله. وجعلنا من بين أيديهم سدا، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. فأغشيناهم فهم لا يبصرون. فأغشيناهم فهم لا يبصرون. يا ربنا يا ذا الجلال، يا ربنا يا ربنا طاهر الدماغ. اللهم إنا نستودعك الدماغ، اللهم إنا نستودعك الدماغ، اللهم إنا نستودعك الدماغ، اللهم إنا نستودعك الدماغ، نستودعك الدماغ. طهر يا ربنا الدماغ، طهر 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 الدماغ. أخرج كل أذى في الدماغ. بسم الله. يخرج كل أذى في الدماغ، أذى في الدماغ. الله أكبر على الدماغ وما فيها، على الدماغ وما فيها، على الدماغ وما فيها. الله أكبر. يخرج كل أذى في الدماغ. بسم الله. بسم الله. وبكلماته التامة تخرج كل عين في الدماغ. يا رب كل عين في الدماغ تخرج. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. كل عين ونظرة، عين ونظرة، عين عين في الدماغ، عيون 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 في الدماغ، حسد حسد في الدماغ، حسد في الدماغ، حسد في الدماغ، في الدماغ في الدماغ في الدماغ في الدماغ. يخرج يخرج. بسم الله. عيون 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 أثرت على الدماغ، غيبت الدماغ، عطلت الدماغ، أغلقت الدماغ، شتتت الدماغ. عيون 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 على الدماغ، عيون على الذكاء، عيون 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 على الزكاة، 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 على الزكاة. عيون على الزكاة ضيعت، على الزكاة ضيعت. عيون سببت بلادة الفهم، عيون سببت بلادة الفهم. عيون على الزكاة، على الزكاة، على الزكاة، على الزكاة، على الزكاة، على الزكاة، على الزكاة منذ الصغر، على الزكاة المبكر. عيون على الزكاة، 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 عيون على الذاكرة، على الذاكرة، على الذاكرة، على الذاكرة، على الذاكرة، على سرعة الحفظ، على سرعة الحفظ، على سرعة الحفظ، على سرعة الحفظ، على ثبات الحفظ، على ثبات الحفظ، على ثبات الحفظ، على ثبات الحفظ، على حفظ القرآن. عيون عيون على حفظ القرآن، على حفظ القرآن منذ الصغر، على حفظ القرآن منذ الطفولة. عيون على الحفظ، على الحفظ، على الحفظ، على الحفظ، على الحفظ، على الحفظ، على الفهم، على الفهم، على الفهم، على سرعة الفهم، على سرعة الفهم، على سرعة الفهم، على سرعة الفهم، على النباهة، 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 على الرأي والحكمة، على الرأي والحكمة، على الرأي والحكمة، على الرأي والحكمة، على حسن التصرف، على حسن التصرف، على حسن التصرف، على سرعة التصرف، على سرعة التصرف، على سرعة التصرف. عيون على الدماغ، عيون على الدماغ، على الدماغ، على الدماغ. تجمع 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 وتخرج. بسم الله. أخرج يا رب كل عين في الدماغ، في الدماغ، في الدماغ، في الدماغ، في الدماغ، في الدماغ تخرج. بسم الله. عيون عيون سببت النسيان، سببت النسيان، سببت النسيان، سببت النسيان، سببت النسيان، سببت النسيان، سببت النسيان. عيون عيون أضعفت الذاكرة. عيون سببت النسيان، سببت النسيان، سببت النسيان، سببت النسيان. تجمع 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 وتخرج. بسم الله. عيون سببت النسيان، سببت النسيان، سببت النسيان، سببت النسيان، سببت النسيان. تجمع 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 وتخرج. بسم الله. عيون سببت
الشتات، سببت التشتيت، سببت التشتيت، شتتت الدماغ، شتتت الدماغ، شتتت الدماغ، عيون عيون عيون، سببت الشرود، سببت الشرود، سببت الشرود، سببت الشرود، سببت الشرود، سببت السرحان، سببت السرحان، سببت الشرود، سببت الشرود، تخرج، تجمع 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 وتخرج. بسم الله. عيون أثرت على الحفظ، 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 أثرت على الفهم، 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 أثرت على التركيز. تجمع تجمع من الدماغ. عيونا عطلت الدماغ، عيون عطلت الدماغ، عيون عطلت الدماغ، عيون عطلت الدماغ، أغلقت الدماغ، أغلقت الدماغ، عطلت الدماغ، عطلت الدماغ، عطلت الدماغ. تجمع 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 تجمع. بسم الله بسم الله بسم الله. تجمع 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 وتخرج. بسم الله. عيونا عطلت الدماغ، أغلقت الدماغ. تجمع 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 تجمع. تسحب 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 وتخرج. بسم الله. كل عين في الدماغ تخرج بقدرة الله، كل عين في الدماغ تخرج بسم الله، كل عين في الدماغ تخرج بقوة الله. تخرج سراعا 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 سراعا، تخرج سراعا سراعا بسم الله، سراعا بقوة الله، بقدرة الله. بسم الله. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. بسم الله. وقيل بعدا للقوم الظالمين. بسم الله. وقيل بعدا للقوم الظالمين. اللهم يا علام الغيوب، يا نور السماوات والأرض، اللهم يا ربنا، اللهم إنك تعلم كل ما عمله السحرة في الدماغ من عيون وطلاسم وعقد وحصون وأقفال وسلاسل. يا ربنا طهر الدماغ من كل أذى نعلمه أو لا نعلمه، طهر الدماغ من كل أذى، طهر الدماغ يا رب، طهر الدماغ من مس الشياطين ونفخ الشياطين وهمز الشياطين. طهر الدماغ، طهر الدماغ، طهر يا ربنا الدماغ، طهر يا ربنا الدماغ، طهر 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 الناصية، طهر الناصية، طهر الهامة، طهر الهامة، طهر الهامة، طهر الهامة، طهر الهامة، طهر الهامة، طهر عروق الدماغ، طهر عروق الدماغ، طهر عروق الدماغ، طهر أعصاب الدماغ، طهر أعصاب الدماغ، طهر أعصاب الدماغ، طهر القافية، طهر القافية، طهر القافية، طهر القافية، طهر القافية. بسم الله والله أكبر على الدماغ. بسم الله والله أكبر على الدماغ. امحو يا ربنا كل طلسم على الدماغ، على الدماغ، على الدماغ. طلاسم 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 مكتوبة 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 على الدماغ، منقوشة منقوشة منقوشة، محفورة محفورة، مرسومة. طلاسم على الدماغ، طلاسم على الدماغ، طلاسم على الدماغ. تمحى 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 تمحى. بسم الله. تمحى بسم الله. تمحى بسم الله. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمد من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله. بسم الله. نون نون والقلم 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 وما يسطرون وما يسطرون وما يسطرون. بسم الله. وبعزته وبقدرته تمحى كل الطلاسم، طلاسم على الدماغ، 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 على الدماغ. تمحى تمحى تمحى. بسم الله. طلاسم طلاسم غيبت الدماغ، طلاسم غيبت الدماغ، طلاسم غيبت الدماغ. تمحى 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 تمحى. بسم الله. تمحى بكلمات الله. بسم الله. تمحى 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 بقوة الله، تمحى بعزة الله، تمحى بكلمات الله. تمحى النجوم والصلبان. بسم الله. بسم الله. تمحى النجوم والصلبان، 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 تمحى النجوم والصلبان. نجوم وصلبان على الدماغ، على الدماغ، على الدماغ، على الدماغ، على الدماغ، على الدماغ، على القلب والدماغ، على القلب والدماغ، على القلب والدماغ. تمحى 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 تمحى. بسم الله. تمحى بكلمات الله. نجوم وصلبان، نجوم وصلبان، نجوم وصلبان على القلب والدماغ، على القلب والدماغ، على القلب والدماغ. تمحى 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 تمحى. بسم الله. تمحى بسم الله. تمحى بكلمات الله.
بسم الله تمحى الطلاسم، طلاسم على الدماغ، طلاسم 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 غيبت الدماغ وعطلتها، طلاسم غيبت الدماغ وعطلتها، طلاسم حمت العقد، طلاسم تمحى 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 بسم الله، نقوش وطلاسم نقوش وطلاسم نقوش وطلاسم على الحصون والجدران، تمحى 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 بسم الله، تمحى بسم الله، تمحى بسم الله، طلاسم منقوشه بالدم، محفوره بالدم، محفوره على الجسد، محفوره على الدماغ، تمحى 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 كلها تمحى بسم الله، طلاسم على الناصيه، طلاسم على الناصيه، طلاسم على الناصيه، طلاسم على الهامه، طلاسم على الهامه، طلاسم على الهامه، طلاسم على القافيه، طلاسم على القافيه، طلاسم على الراس، طلاسم على الراس، طلاسم على الراس، طلاسم على الراس، طوقت الراس، غطت الراس، تمحى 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 بسم الله، تمحى بكلمات الله، تمحى بسم الله، تمحى بسم الله، تمحى بسم الله، تمحى بسم الله، بسم الله والله اكبر، تدمر حصون العقد وحصون العيون وحصون الازهار، بسم الله تدك الحصون، كل حصن يحمي عقده يدمر بسم الله، كل حصن يحمي عقده يحمي عقده يحمي عقده يحمي عقده يحمي عقده، يدمر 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 تدميرا بسم الله، حصون تحمي العقد، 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 تدمر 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 تدك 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 تحرق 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 بسم الله، دمر يا ربنا الحصون، دمر الحصون، دمر الحصون، دمر الحصون، دمر يا ربنا كل حصن، دمر كل حصن، الله اكبر على الحصون، الله اكبر، الله اكبر على الحصون، على الحصون، تدمر الحصون، تدمر الحصون، حصون وحجب وضعها الشياطين، وضعها السحرة، تدمر تدمر تدميرا بسم الله، حصون على الرقية وعلى سماع الرقية، حصون على الراقي، حصون على الراقي، حصون واسحار واسحار لعدم الانتفاع من الرقية والراقي، تدمر تدميرا، تبطل بسم الله، حصون تحمي العقد، حصون تحمي العقد، حصون تحمي العقد، حصون تحمي العقد، تدمر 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 تدميرا بسم الله، تدمر تدميرا بسم الله، تدمر تدميرا بسم الله، تدمر تدميرا بكلمات الله، بسم الله تدمر الحصون، تدك الحصون، تدك الحصون، تدك الحصون، تدك الحصون، تدك الحصون، تدك الحصون، الله اكبر على كل حصن في الدماغ، الله اكبر، يدمر كل حصن في الدماغ، يدمر كل حصن في الدماغ، في الدماغ في الدماغ في الدماغ في الدماغ في الدماغ، يدمر يدمر تدميرا بسم الله، يدمر تدميرا بسم الله، يدمر تدميرا بسم الله، يدمر تدميرا بكلمات الله، بسم الله والله اكبر على كل عقدة في الدماغ، عقد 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 في الدماغ، عقد معقودة معقودة على الدماغ، معقودة على الدماغ، معقودة على الدماغ، معقودة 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 على الدماغ، على الدماغ، على الدماغ، على الدماغ، على الدماغ، تحل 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 كلها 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 تحل بسم الله، عقد كبيرة، عقد كبيرة، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، عقد كبيرة، عقد كبيرة، عقد كبيرة، عقد كبيرة، عقد معقودة، عقد كبيرة، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر على كل عقدة في الدماغ، في الدماغ، في الدماغ، الله اكبر على كل عقدة في الدماغ، عقد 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 في الدماغ، عقد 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 معقودة، عقد متعاقدة، عقد على العقد، عقد على العقد، عقد على العقد، كل العقد في الدماغ تحل كلها بقدرة الله، بأسماء الله، بعز الله، بجلال الله، بسلطان الله، بقهر الله، بقوة الله، بجبروت الله، تحل كل العقد التي على الدماغ، عقد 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 معقودة على الدماغ، عقد معقودة على الدماغ، عقد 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 معقودة على الدماغ، عقد عقدوها للسيطرة على الدماغ، عقدوها للتحكم في الدماغ، عقد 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 عقدوها لتغييب الدماغ، لتغييب الدماغ، لتغييب الدماغ، لتغييب الدماغ، لتغييب الدماغ، للتحكم والسيطرة، عقدوها للنسيان، عقدوها للشتات، للتشتيت، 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 للشرود، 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 عقدوها للجنون، عقدوها للجنون، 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 تحل بسم الله، عقد للجنون، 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 للجنون وتغييب الدماغ، عقد معقودة على الدماغ لتغييبها، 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 تحل كلها بسم الله، عقد على الدماغ، عطلت الدماغ، تحل بسم الله، تحل بسم الله، عقد للنسيان، عقد سببت النسيان، عقد منعت من التركيز في القرآن، عقد منعت من التركيز في الرقية، عقد عقدوها لتغييب الدماغ، عقدوها بالنوم مع الرقية، تحل بسم الله.
بسم الله بسم الله بسم الله. كل عقدة عقدوها للنوم مع رقية، للنوم مع الرقية تحل بسم الله. عقد عقدوها بالنوم مع رقية، بالنوم مع رقية تحل بسم الله. عقدوها لتغييب الدماغ، عقدوها لتغييب الدماغ والسيطرة عليها، عقدوها للتحكم فيها، للتحكم في قراراتها، للتحكم في الرأي، عقدوها على الدماغ لتغييبها والسيطرة عليها. عقد على الدماغ، عقد على الدماغ، عقد عقدوها على الدماغ لتغييبها تحل بسم الله. عقدوها للصداع، عقدوها للصداع، عقدا سببت الصداع، عقد سببت صداع الراس، عقد على الدماغ، عقد على الدماغ والعين والأنف والأذن سببت الصداع تحل بسم الله، تحل بكلمات الله. عقد على الدماغ، عقد للوسوسة تحل بسم الله، تحل بكلمات الله. عقد للوسوسة تحل بسم الله، تحل بقوة الله، تحل بسلطان الله، تحل بكلمات الله. عقد عقدوها على الدماغ لتغييبه عقدا سببت الإغماء، تحل بسم الله. عقد على الدماغ والقلب والأعصاب، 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 عقد على الدماغ والقلب والأعصاب تحل كلها بسم الله، تحل كلها بسم الله. عقد بالجنون عقدوها، بالجنون عقدوها، بالجنون والوساوس، بالخيالات عقدوها، عقد أثرت على الدماغ، غيبت الدماغ، عقد أثرت على توازن الدماغ، عقد بالجنون والوساوس والخيالات، عقد عقدوها على الأفكار والتفكير، على التفكير والأفكار، عقد عقدوها لمنع الإبداع، عقد على الدماغ تحل كلها بسم الله، كلها تحل بسم الله. كل عقدة على الدماغ تحل بقوة الله، كل عقدة على الدماغ تحل بسم الله. عقد غيبت الدماغ، غيبتها عطلتها أغلقتها تحل كلها تحل بسم الله، تحل بقوة الله بعزة الله. زلزل يا ربنا الحصون والعقد، زلزلها يا ربي، وزلزلوا زلزالا شديدا، وزلزلوا زلزالا شديدا. زلزل يا ربنا الحصون والعقد، زلزل الحصون والعقد. بسم الله يبطل كل سحر للسيطرة على الدماغ، بسم الله يبطل كل سحر للتأثير على الدماغ، يبطل كل سحر عقدوه على الدم الصاعد إلى الدماغ، يبطل كل سحر عقدوه على الدم، على الدم الواصل للدماغ، يبطل كل سحر عقدوه على الدم. كل سحر للسيطرة على الدماغ يبطل بسم الله، كل سحر على نجاسة للسيطرة على الدماغ يبطل بسم الله، يبطل بسم الله. أسحار نجسة للسيطرة على الدماغ تبطل كلها بسم الله. أبطل يا ربي كل سحر للسيطرة على الدماغ، يبطل بسم الله، يبطل بكلمات الله. طاهر يا ربنا الدماغ، طاهر الدماغ، احلل كل عقد الدماغ، عقدا في الدماغ، عقد كثيرة، عقد كبيرة، عقد متراكمة، عقد كبيرة. الله أكبر. بسم الله تنسف العقد نسفة، تنسف نسفا بسم الله. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها، ربي نسفا، بسم الله.
عقدا على الدماغ على الدماغ على الدماغ على الدماغ على الدماغ تنسف نسفة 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 تفجر تفجير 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 تفجر تفجيرا بسم الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر على كل عقدة في الدماغ غيبتها في الدماغ عطلتها في الدماغ عطلتها عقدا في الدماغ عقدا في الدماغ عقدوها على سماع الرقي عقدوها على سماع الرقي عقدوها على سماع الرقي عقدوها على القرآن عقدوها على القرآن عقدوها على الدعاء عقدوها للمنع من الدعاء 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 لتعطيل الدعاء لتعطيل الدعاء لتعطيل الدعاء تحل بسم الله. طهر يا ربنا الدماغ طهر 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 الدماغ مما عقده الشياطين طهر الدماغ طهر الدماغ طهر الدماغ طهر الدماغ طهر الدماغ طهر الدماغ. الله أكبر على الدماغ على الدماغ على الدماغ على الدماغ عقدا على الدماغ عقدا على الدماغ أقفالا على الدماغ تفتح بسم الله. بسم الله الفتاح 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 بسم الله الفتاح تفتح الأقفال تفتح الأقفال تفتح الأقفال تفتح الأقفال بسم الله تفتح الأقفال بسم الله تفتح الأقفال بسم الله بسم الله الفتاح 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 وهو الفتاح العليم وهو الفتاح الفتاح إذا جاء نصر الله والفتح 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 كل قفل على الدماغ يفتح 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 بقدرة الله بقوة الله بعزة الله بقهر الله بجلال الله بجبروت الله. كل قفل على الدماغ يفتح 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 بسم الله. كل قفل على الدماغ يفتح بسم الله تفتح الأقفال تفتح الأقفال بسم الله تفتح الأقفال بسم الله تفتح الأقفال بسم الله. وأخرى تحبون نصر من الله وفتح قريب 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 بسم الله بسم الله. يفتح كل قفل على الدماغ أقفال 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 على الدماغ أقفال على الدماغ أقفال على الدماغ تفتح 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 بسم الله تفتح بكلمات الله. طهر يا ربنا الدماغ طهر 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 الدماغ بسم الله تحل كل عقدة على الدماغ. بسم الله والله أكبر يحل ما عقده الشياطين على الدماغ يحل بسم الله يحل بسم الله يحل بسم الله يحل بكلمات الله. كل قفل على الدماغ يفتح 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 بسم الله. الله أكبر على الأقفال الكبيرة الله أكبر الله أكبر على الأقفال الكبيرة أقفال كبيرة على الدماغ أقفال كبيرة على الدماغ أقفال كبيرة على الدماغ تفتح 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 بسم الله تفتح بكلمات الله. طهر يا ربنا الدماغ من أذى الشياطين من نفخ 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 الشياطين نفخ الشياطين على الدماغ يبطل بسم الله. نفخ الشياطين نفخ الشياطين نفخ الشياطين نفخ الشياطين نفخ السحرة نفخ السحرة نفخ ونفخ سحرة الجن يبطل بسم الله يبطل بسم الله يبطل بسم الله. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون فأغشيناهم فهم لا يبصرون. الله أكبر يبطل نفخ السحرة يبطل نفخ الشياطين بسم الله بسم الله. يبطل نفخ السحرة نفخ الشياطين نفخهم على الدماغ نفخهم ونفسهم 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 وهمزهم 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 يبطل بسم الله بسم الله والله أكبر. تفتح الأقفال بسم الله تفتح الأقفال بسم الله تفتح الأقفال بسم الله تفتح الأقفال بسم الله. كل قفل على الدماغ يفتح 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 بسم الله يفتح بكلمات الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. الله أكبر تقطع السلاسل والحبال وقطعناهم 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 بسم الله والله أكبر. كل سلسلة
حول الراس تقطع بسم الله. كل سلسلة على الراس سلاسل مربوطة في الدماغ في الدماغ في الدماغ في الدماغ في الدماغ في الدماغ تقطع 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 بسم الله. كل سلاسل وحبال الأسحار في الدماغ تقطع بسم الله. تقطع بسم الله. تقطع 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 كلها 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 كبيرها وصغيرة يقطع بقدرة الله. السلاسل الكبيرة والحبال الكبيرة، السلاسل الطويلة، السلاسل غير المتناهية تقطع كلها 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 تقطع بسم الله. كلها تقطع بسم الله. كلها تقطع بكلمات الله. تقطع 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 بسم الله. سلاسل وحبال سلاسل وحبال سلاسل وحبال سلاسل وحبال سلاسل وحبال سلاسل وحبال على الدماغ. سلاسل وحبال على الدماغ على الدماغ على الدماغ على الدماغ على الدماغ تقطع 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 بسم الله. تقطع بسم الله. تقطع بكلمات الله. كل سلسلة وحبل على الدماغ يقطع بسم الله. يقطع بسم الله. يقطع بسم الله. سلاسل وحبال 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 على الراس على الراس على الراس على الدماغ على الدماغ على الدماغ على الدماغ على الدماغ على الدماغ تقطع تقطع بسم الله. تقطع بكلمات الله. كل سلاسل الأسحار في الدماغ تقطع كلها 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 تقطع بسم الله. تقطع بقوة الله. تقطع بعزة الله. تقطع بجلال الله. تقطع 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 بسم الله. بسم الله بسم الله تقطع الخيوط خيوط خيوط في الدماغ خيوط في الدماغ خيوط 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 في الدماغ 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 في الدماغ في الدماغ في الدماغ في الدماغ في الدماغ تقطع بسم الله. تقطع بسم الله. تقطع بسم الله. تقطع بسم الله. كل خيط خيطه الشياطين يقطع بسم الله. خيطه السحرة يقطع بسم الله. خيوط في الدماغ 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 تفك تفك بسم الله. تفك بقوة الله بقدرة الله بسلطان الله. بسم الله أرقي الدماغ. بسم الله أرقي الدماغ. بسم الله أرقي الدماغ. بسم الله أرقي الدماغ. بسم الله أرقي الدماغ من كل ما وضعه الشياطين فيها إبر ومسامير وضعها السحرة في الدماغ تنزع بسم الله. تنزع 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 بسم الله. إبر ومسامير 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 وضعوها في الدماغ تنزع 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 بسم الله. تنزع بقوة الله. تنزع بقهر الله. تنزع بكلمات الله. تنزع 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 بسم الله. تنزع بقوة الله. تنزع بسلطان الله بجلال الله بعزة الله. تنزع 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 بسم الله. الله أكبر على الدماغ وما فيها. الله أكبر الله أكبر الله أكبر على ما سكن الدماغ. أخرج يا ربنا كل ما سكن الدماغ. أخرج كل ما سكن الدماغ. أخرج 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 كل ما سكن الدماغ. أخرج يا ربي كل ما سكن الدماغ. أخرج كل ما سكن الدماغ. أخرج يا ربنا أخرج يا ربنا أخرج يا ربنا كل ما سكن الدماغ. أخرج كل ما سكن الدماغ. أخرج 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 كل ما سكن الدماغ. بسم الله يخرجون بقوة الله. يخرجون بقدرة الله. يخرجون بعزة الله. يخرجون بكلمات الله. يخرجون بسم الله والله أكبر على كل ما تحكم في الدماغ. بسم الله والله أكبر يطرد كل ما تحكم في الدماغ. كل ما سيطر على مراكز التحكم في الدماغ يطرد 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 يبعد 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 بسم الله. وقيل بعدا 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 للقوم الظالمين. دحورة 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 ولهم عذاب واصب. بسم الله وبكلماته طهرت الدماغ. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. يخرج كل ما سكن الدماغ. يخرج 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 كل ما سكن الدماغ. يخرج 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 بسم الله. بسم الله كل ما في الدماغ من عقد وعيون. كل ما في الدماغ كل أذى في الدماغ يجمع ويخرج بسم الله. يجمع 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 ويخرج بسم الله. كل أذى في الدماغ يجمع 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 ويخرج بسم الله.
كل أذى في الدماغ يجمع بقدرة الله القوي، بقدرة الله القادر، بقدرة الله المقتدر. يجمع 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 يسحب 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 يخرج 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 بسم الله. كل أذى في الدماغ يجمع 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 يسحب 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 يخرج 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 بسم الله. انسحاب وخروج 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 بسم الله. طاهر يا ربنا الدماغ، طاهر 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 يا ربنا الدماغ. كل عقدة في الدماغ مرتبطة بسحر في البطن تحل بسم الله. كل عقدة في الدماغ مرتبطة بسحر في البطن تحل بسم الله. كل عقدة في الدماغ مرتبطة بسحر في البطن تحل بسم الله. تحل بسم الله. كل عقدة في الدماغ مرتبطة بسحر في البطون في البطون في البطون في البطون في البطون في البطون تحل بسم الله. تحل بقوة الله، تحل بقدرة الله، تحل بعزة الله، تحل بجلال الله. بسم الله والله أكبر. يفك كل مربوط في الدماغ، يفك كل مربوط في الدماغ، يفك كل مربوط في الدماغ، يفك كل مربوط في الدماغ. بسم الله والله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله والله أكبر. يفك كل مربوط في الدماغ. بسم الله والله أكبر. بسم الله والله أكبر. بسم الله والله أكبر. بسم الله والله أكبر. يفك كل مربوط في الدماغ. بسم الله بسم الله بسم الله والله أكبر. يفك كل مربوط في الدماغ. يفك كل مربوط في الدماغ. يفك كل مربوط في الدماغ. بسم الله والله أكبر. بسم الله والله أكبر. بسم الله والله أكبر. يفك كل مربوط في الدماغ. يفك كل مربوط في الدماغ. يفك بسم الله. يفك بقدرة الله. يفك بعزة الله. يفك بجلال الله. يفك بسم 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 الله. بسم الله والله أكبر. يفك كل مربوط في الدماغ. مربوط في الدماغ. مربوط في الدماغ. يفك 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 بسم الله. يفك بكلمات الله. بسم الله والله أكبر. بسم الله والله أكبر. يفك كل مربوط ومحبوس. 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 بسم الله بسم الله والله أكبر. يفك كل مربوط ومحبوس. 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 بسم الله بسم الله والله أكبر. يفك كل مربوط ومحبوس. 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 بسم الله بسم الله. يفك كل مربوط ومحبوس. يفك كل مربوط ومحبوس. يفك كل مربوط ومحبوس. بسم الله بسم الله. يبطل يبطل كل سحر بالجنون. أسحار بالجنون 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 تبطل بسم الله. أسحار للسيطرة على الدماغ والتحكم فيها تبطل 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 بسم الله. أسحار للخضوع. أسحار للخضوع والانقياد. أسحار للخضوع والانقياد. أسحار للخضوع والانقياد. أسحار للسمع والطاعة. أسحار للسمع والطاعة. أسحار للسمع والطاعة تبطل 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 بسم الله. أسحار للتحكم. أسحار للتحكم والسيطرة. أسحار للتحكم والسيطرة. أسحار للتحكم والسيطرة تبطل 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 بسم الله. أسحار للشتات الشتات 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 والشرود الشتات والشرود تبطل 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 بسم الله. أسحار للنسيان. أسحار للنسيان. أسحار للنسيان تبطل تبطل بسم الله. أسحار للنوم والإغماء. أسحار للنوم والإغماء. أسحار للنوم والإغماء تبطل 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 بسم الله. تبطل بكلمات الله. أسحار للصداع. أسحار للصداع. أسحار سببت الصداع. الصداع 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 الصداع. أسحار سببت الصداع تبطل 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 بسم الله. تبطل بكلمات الله. أبطل يا ربنا الأسحار. أبطل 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 يا ربنا الأسحار.
بسم الله بسم الله وبكلماته وبسلطانه وبقدرته تبطل الأسحار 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 تبطل الأسحار. كل عقدة في عروق الراس تحل، كل عقدة في عروق الراس وشعيراتها تحل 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 بسم الله. عقد في الدم الصاعد للدماغ تحل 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 كلها بسم الله. عقد على الناصية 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 تحل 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 بسم الله تحل بسم الله تحل بكلمات الله. عقد على الناصي على الناصي على الناصي على الناصي على الناصي على الجبهة على الجبهة على الجبهة على الجبهة على الجبهة على الجبهة تحل تحل بسم الله. عقد على القافية عقد على القافية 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 عقد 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 على القافية على القافية على القوافي على القافية على القافية على القافية على القافية تحل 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 بسم الله تحل بسم الله تحل بكلمات الله. طهر يا ربنا الدماغ طهر الدماغ طهر الدماغ طهر الدماغ من الطلاسم طهر الدماغ من الحصول طهر الدماغ من العيون طهر الدماغ من العقد طهر الدماغ من الأقفال طهر الدماغ من السلاسل طهر الدماغ من الحبال طهر الدماغ من كل ما سكنها طهر الدماغ من كل مربوط فيها طهر الدماغ من الخيوط طهر الدماغ من الإبر والمسامير طهر الدماغ طهر الدماغ طهر الدماغ طهر الدماغ مما وضعوه فيها ومما وضعوه عليها ومما وضعوه حولها بسم الله. يفك كل طوق حول الدماغ يفك كل طوق حول الدماغ تفك الأغلال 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 تفك القيود تفك القيود تفك القيود بسم الله والله أكبر. يفك كل محبوس ومربوط بسم الله بسم الله. تحل كل العقد كل العقد في الدماغ تحل كلها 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 تحل بسم الله تحل بكلمات الله. كل العقد في الدماغ تحل بسم الله تحل بسم الله تحل بسم الله تحل بسم الله. تدمر تدميرا تدمر تدميرا تدمر تدميرا بسم الله. تنسف نسفا تنسف نسفا تنسف نسفا بسم الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. حصنتكم بالله الذي لا إله إلا هو بأسمائه الحسنى وبكلماته التامة من كل متتبع ومتصنت ومسترق للسمع. بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيكم بسم الله يرقيكم
أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة وكل عين لامة. حصنتكم بالله من كل رصد يجدد ويقوي الأسحار. حصنتكم بالله من كل من يعقد على الدماغ. حصنتكم بالله وأسماء وكلمات من عيون الإنس ومن عيون الجان. جزاكم الله خيرا على الحضور الطيب. أرجو من كل من سمع هذه الرقية أن يكتب لي ما حصل معه في التعليقات، وأرجو ممن يسمعها على قناة اليوتيوب يشترك في القناة وأن يشاركها حتى ينتشر هذا النفع. جزاكم الله خيرا.